هذه كاين واحد النهار رحت للجزائر، ايا طولت. المهم كي طولت ضربت نهار وقال واحد 40 يوم والله هكذا طولت. عندي العزوز ما تستنيش نطول على الدار، راك تعرف. المهم في ال période هذيك اللي ريحت فيها في الجزائر خلاص قريب شديت خدمة كاع، شديت taxiphone وكذا. انا راني قلت لهم روح ريح، انا راني شديت خدمة خلاص، taxiphone ومريح 800 يا خو حبي يقول كذا، كونفرتيت كاع رحت. المهم عندي خالي الكبير، خالي الكبير دخل للسبيطار، وراك عارف حق ربي عزيز عليه ياسر، انا ديما يتقسي عليا كذا واش راك، tellement ما عندوش طفل. المهم دخل للسبيطار، كلمتني العزوج خطره ولا زوج، انا قلت بالك ماهيش حاجة grave، ماهيش اللي تشقى وتروح تطل عليه وكذا، راك تعرف الشبيبة. المهم واحد النهار تكلم فيا دمعه وخنونه، خالك وما عرف يا ما قلت لها رانا نحكوا بالدراهم، اعطيني الحديث وبكي بكي روحك من بعد. المهم كذا منا قالت لي يا ودي خالك وراه في السبيطار وصحيت وكذا وزعما انت ودايرك بنو ويسقسي عليك وكذا ومنا من هي كلمتني زمان 12، وكاين اللي يجيك جلدها قربه وشنهي راه 18 100 في التليفون وشنهي. قالت لي دبر راسك، قلت لها درك نجي. المهم وكيما كان الحال خرجت ال taxiphone ذاك سكرته la gare routière ال car منا لحق الدار شيوخ للدار، لحقت زمان 5 5:30 زمان صيف باين الحال تاع العصر كذا. لحقت عطاتها لي العزوج تسلم تاع قور هاك بليد لا توشحيله تاع تيتانيك، عطاتها لي هاك. المهم نخزر في العزوج كذا، حطت لي فنجان قهوة عطاتو لي sans voir رونالدينو هاك. يا أما ها واش الحالة وتقول راكي. قالت لي شوف أراه الحديث مش طالبني، ونشوف فيها كي اللي بدات تنقنق وكذا، خلي يجيك جلدها قربانة صفاه لك درك. قالت لي خاصك، قلت لها مالا نقول لك حاجة، شدي الفنجان تاع القهوة نصفاه ونجيك. جيت خارج. المهم نخرج من دارنا تطلع شوية فوق تهبط للجالاري. المهم في الطلعة نلقى واحد صاحبي يقول له شهداء مسكين كي باع عادية القهوة ما كانش. أهلا وش راك لاباس بخير كذا منا. قلت له يا ودي نصفاو هنا ونجوا. قال لي ما تقوليش القهوة. لا لا قلت له وش اللي حقنا القهوة؟ دي راه خطرة هذه القهوة. قال لي ها القهوة اللي فوق. لا لا قلت له قهنا اللاري برك. قال لي ايه اللاري نروحوا. المهم جينا رايحين واش الاحوال كذا لاباس بخير كذا. المهم القهوة جايين عند لاري، وقفت انا عند لاري قعدت شغل راك باين اللي يستنى في طاكسي السفرة ما كانش هذاك الوقت، ما كانش طاكسيات، راح الحال عليهم، كاش clandestin كاش واحد رايح قاعد وشايش شغل ندور هاك ندور هاك نتاع واحد باين رايح للجلفة. خزرني هاك ما تقول ليش رايح للجلفة، قلت له رايح الماريكان انا رايح للجلفة. قال لي ها حقولتي نتفوق هنا. قلت له يا محمد ما عليه الجلفة هاي قهنا قنية واربع سكتات رانا في جلفة، déjà راني رايح نطلع على واحد وراك رايح معايا تدخل شريك في لاجر وطيط طيط ماك مخلص والو. قلت وراني داخلك معايا شريك في لاجر. قال لي يا ودي ها ما قلتش لدارنا وما جبتش قاشي ويا قلت له رايحين للبحر هنا رايحين للجلفة نطلعوا على واحد ونجيبو. قال لي ها دارنا وانايا العام الجاي شاتي ندخل للتكوين. قلت له رايحين ندخلوا لجهنم احنا. ايه جلفه برك جلفه 40 كيلو تشفلها هذه اللي رانا تابعين ليها. قال لي يا ودي ودبر راسك. شغل خلاص حسيت ودبر راسك تاع اي انا حرقو وجيبها ربي زينا. حسيت بروحي رايحين لجلفه بال chambrée. معاولين نشعلوا chambrée قسم ننفخو ونطلعوا لصقوا في كيش كاميو. قلت له احنا نكبوا على ربي وان شاء الله يفتح علينا ربي في جلفه ونخدموا نديروا دار ثم. انا قلت له ما نزيدش نجي كاع. المهم حوسنا على الطاكسيات صحيت المعلم راك شاي شوية. لا لا المهم قلت لك لحقنا. الطاكسيات ما كانش. يجي واحد السيد يقولوا له صحراوي، الله يذكره على خير، taxieur ذاك صحراوي كان clandestin، عنده 504 بيضاء berline. مع من يخدم؟ يخدم قام مع جماعة شراب وزطلة. راك عارف village صغير، village صغير، تمشي مع واحد سكرجي باينة l'affaire، عيب. المهم كذا قارة الصحراوي هذاك بالطاكسي. نعرفه انا الصحراوي، نعرف جماعة اللي طالعين معاه الزوج اشهر من نار على علم ذم. المهم قال الصحراوي شغل باين باين تاع واحد واقف في l'arrêt رايح للجلفة. هبطت، هو قال لي كيما قال لي فتحي رايح الجلفة، الساعة رايح نقول له إيه، ويطير فيا صار لا لا رايحين هنا نقعد شاتي نروحوا الوسرة صح جلفة وين؟ قلت لهم وش بيك؟ قالوا لي الصحراوي. ايه، قلت له الصحراوي راه وش بيك؟ روحوش روحوش. قلت لي خالك راه يريح وقدوة روح. يا ودي قلت له شوف يا محمد، روحوا معاه العب همية وخطاتك يا تراه معاهم. يا ودي قلت له normal احنا نروحوا معاه. قلت له شوف زيد بزيادة يا اخي، راهم يروحوا صاحيين، احنا نروحوا معاهم صاحيين، كعدوا دايخين ما يورينيش وين ندفن بويا، انا نعرف مع من نجي. قال لي راح يعرضنا. قلت له يعرض، انتوا رايحين لجلفة ولا رايحين الجراج؟ قال لي انت تضمن؟ قلت له ضامن ربي. المهم طلعنا في 504 هذيك ديما راه بينها ويقرا في الحيله، سيد لاحني في الوسط مع السيد اللي طالع اللور، فتاح الابديه طلع ودار هاك. قال لي اطلع. طلعت انا من الوسط ديما راينا بدينا نحكو شويه. راك عارف كي تجي خارج من دار الشيخ تمشي شويه واحد 7 كيلو تلقى واحد ال virage هاك، من بعد حدره 7 كيلو اكثر واحد 8 كيلو. المهم ديما بينا 504 بيال عقبال فيتاسات première deuxième troisième، هو يعود في ال virage juste وهي طيح ساقطه روح رقدت تحت كراعو، يزير بينا la droite. راك عارف هو منها حبس الدين وصد ليا. قلت لك، قلت له واش قلت لي؟ قلت لي راه ترقد. قال لي قلت لك ما نروحوش من الصحراوي. وبدا يفتح في الباب. قلت له وراك رايح؟ قال لي يلا نرجعوا. شنو؟ قال لي يلا نتكيفو ونرجعوا. تكيفي 10 كيلو ترجع. قلت له l'arrêt ال gare routière هنا ولا l'arrêt تاع ال train ترجع ماشية. قال لي normal خير من نقعدوا معاه. يا ودي قلت له يا ودي هاتكت علينا شباب درك نخدموا الكاروسة. المهم خطفت واحد الكلاب كان ثم، رحت مع الصحراوي وفتح ال capot، عضينا ال condensateur Peugeot حقه بسلك dépanner روح، عضينا ال condensateur ناضت. جيت معاه قلت له هاي ناض. قال لي اطلع اطلع. المهم ثاني ماهوش داير الامان، ديما الكاروسة هذيك مشي bien موسيقى حالية. احنا نعودوا في الدخلة تاع جلفة، خزرني الصحراوي خزرني الصحراوي كيما هاك في ال rétroviseur، قال لي فتحي يا اخي ترجعوا. قلت له لا ما رجعوش، هنا عاد نباتوا، ايه نروحوا للسبيطار وواقيلا نقعدوا معاه ولا نروحوا للوسرة. ما نرجعوش كاع خلاص دار شوخ بلا. المهم قمت الصحراء وقلت له بلاك نرجع، ولا ما بلاكش روح ترجي وروح. المهم هبطنا لصقلي هاك، قال لي وكيفاه انت وتقول له نرجعوا ويقعد يستنى فينا وحقا راهم يرجعوا ها وش؟ قلت له يا ودي راني قاعد نحكي معاك المرجع رانا نروحوا مع بعضنا. ايا دهمينا ال marché قضيان شويه فاكهه هكذا. المهم شويه فاكهه شويه dessert وطلعنا الخالي في السبيطار. سلام سلام هكذا نخليوك الراحه، ما راح معاك بلا، راك لاباس راك bien راك عطر، راهم بداو يزرقوا عينيك، راك ريحت، راك الله يبارك، راك خير من اللي فات. ماهيش عيطتها ماهيش كذا، خلي عليه خلي عليه. المهم ماهيش عيطتها ماهيش كذا منا من هي كذا، وجينا دايرين. يا خالي تبقى على خير تبقى على خير، وجينا دايرين. حنا نجو في الهبطة، طلعنا في الحضاري، هبطنا للبلاد، جينا رايحين l'arrêt، وين l'arrêt تاع دار شنو. المهم نمشو، قعدتنا واحد 100 متر على l'arrêt. شوف السيد سكت، ورانا نحكو كدا، برد الحال، لا لا سخانة، نلقاو ما نلقاوش كدا. ومن بعد طب قضى الصوت، كعرف نتلفت ليه نلقاه يدعي يا ربي ونلقاو الصحراوي، يا ربي يا ربي راح، يا ربي وعدوا راحوا وراهم ثما وما يزيدوش يرجعوا لينا وحنا ما نروحوش معاهم وكذا يدعي. زرته وقلت له يا محمد شبيك؟ قال لي هبه ما نلقاوهش. قلت له خلاص. المهم نديمارو، ديمارينا، كاينه الدورة من بعد ثم جيت تخرج في داري، الدورة اللي ندورو نلقاو واحد 64 طاكسي طالع فيها خو هذاك خو الكبير. المهم طالع القدام، طالع واحد اللور نعرفو، وواحد زوج عسكر طالعين في l'arrière كاع، زعما الكوسينات تاع الوسط فارقين. المهم فتح الباب خو السيد، خزرني يعرفني، قال لي يا فتحي دار الشيوخ. قلت له ويه. ما صدق صاحبي قسمع دار الشيوخ. قلت له ويه، ويخطفني من الكتف لي شفيت عليها من ايه، لقيت روحي طالع، خطفني ها هو يعود يجي صحراوي ويروح معاه. المهم الحق خطفني ضحاني هاك، طلع وسكر الباب، قال له القانا على شيفورك والله سوقك شي واحد وراه. المهم الشيفور هنا ما شفناهش قاعدين، كي طلعنا طلع الشيفور خبط الباب كيما هاك، لقاو واحد العسكر اللور طاحوا له des Algérois. قال له يا خو معليش تجوزنا شوية la base. هذا لا قسم قبل هو الدور الريع هذيك بالطاقة. قلت له راك، قال لي شايفه. لا قلت له هذا راه يشم مش يشاف. قلت له راك معايا؟ قال لي وش؟ قلت له خابط. قلت له هذاك الصحراوي داخل الناس دايخه وهو صاحي، هذا رانا حنا صاحيين وهو دايخ. المهم ويديماري بين هذيك 95 première deuxième ويحكم الرقراق. المهم احنا نخرجوا من جلبه وظلامة الحياة ويحكم بينا la gauche. اوقات خوه يعلل هذا يلعب ناوي لا راه على امك مازال ما شفتش ولادك، بلع فمك انا ثاني. يسينيالينا واحد من الميلة تحوس نقلب قسامك ويدور لي يا وجاي سيمي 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 فيه 60 ضوء، هذا هو يسينيالي كمان سينيال له السيمي، قال له راك واقع تحوس نقلبك ويجي رايح عليك يا وتخطانا ذاك السيمي هاك. رفد الرواض السيمي راني قدر قلبنا قلت ال pointure تاع مول السيمي شفت هنا 45. المهم راك عارف يمشي بينا في la gauche، حكمة ربي تجي تهزنا هاك من الكروسة وتعاود تردنا. ودرقت المويلة هذيك وعدنا كاع دايرين ونسخسوا المويلة في داخل وقدام ما فاتش تخرج المويلة هذيك وكل قضى الماء، خرجنا في سليم بوت عادة يا وتونس قعدتنا عليها 40 كيلو ما جاتش المويلة. المهم راك عارف خلاص كي قطعنا للياس وكل بانت لنا المويلة، طالع على البدر وناضت في الكرزة طالع المويلة عالية، واحد يرفع المويلة. اللومبا الأولى في المويلة يلقاو العسكر ذوك، يا حبسني حبس واه حبسني هنا ولا وهراني رافق صدق. قال له عقلت القسامي عقبني la base. ايه تو انتي ما شريتش دخاني وش بيك انتي راح العنبة عادي تكيفيلو. المهم راك عارف ما صدقت انايا حبسنا في المويلة، حبس في المويلة، فتحت انا الباب تحيته قلت له اهبط اهبط هبط صاحبي عادي كاع. المهم ما يلقاش الصحراوي هو يروح فكر ولا يروح. المهم راك عارف فتحت الباب هبط صاحبي، جيت هابط انا لقاني طاكسير، قال لي راه تطلع غاكوس انا وحده قام ما تهبطش. قلت له هابط نتروح وش بيك انت؟ قلت له الضيق في القلوب انا نفتح لهم يهبطوا مع بعضهم. يا وجاتهم من الجنة والناس العسكر ذوك كي رفعنا الكوسانات هبطوا مع بعضهم تقول كار ويوادعوا. المهم عطيت له 10,000 هذيك تاع زوج بلايص، قلت له حفناوي ها عشرتك ملاقاة الخير. خزرني السيد قال لي ماما اطلع اطلع، قلت له ماما غروح روح معك. قال لي ما normal، قلت له عزرين راه متربع لك فوق ال capot، راك تشوفي ولا تلقى عندنا في ال capot هاك عندورو. المهم راك عارف طلقتهم راحوا وطار فيا محمد. قال لي علاه تهبط بينا انت درك نقعدوا نباتوا حنا في الميلحه والصيف وحق راه يبرد الحال هنا في الميلح، ولا اللي ناعي مع مير كاع ويبرد الحال وتطلع الرطوبة والميلح تولي فيه رياح شمالية الشرقية. يا ولا لي الاخر هذاك الصفاق هذاك تاع التلفزيون الميتوم، والميلح راه تولي فيه رياح الى شمالية شرقية قليل 3 ضرب، تقعد فيه انت بصيف، نسبه رطوبة عالية نوعا ما، تقل ايه ممنوع الصيد وكذا ومنها في القنطرة. قلت شوف انا مع مير يا الله الجدارميه راهم يحبسوا لنا طاكسي نروح معها وبركة ما تمص عليا في القرص. قال لي وكذا منا وكيفاه تلقى لنا؟ قلت له انت واش راح لك في المطوع يطلع في الطاجين والسكليات، حنا نلقاو جدارمي يدينا وخلاص. المهم لحقنا ما لقينا جدارميه رقود. قال لي فاهم جدارميه ما كاينش فين عذرين ما يثق فيك اجتماع اسئلة تاع باك كيف تجاوب عليه تجيب الباك تقرا والله تريح معاه حاجتين حاجة. المهم راك عارف حبست واحد الحضاري، حبست الحضاري هذاك كاينين حضاري من دار الشيوخ ساعة يروحوا في الليل. انا قلت كاش واحد منهم 65 صفراء حبستو حبستني، قلت له المعلم تدينا دار الشيوخ؟ قال لي ايه نديك. قلت له شحال؟ قال لي 40,000. يا قلت له دار شيوخ مش الوهر انا لا جبيك. قال لي علاش شحال موالفين يدوك؟ قلت له يا ودي يدو فينا ب 2500 بصح روح نعطوك 3000. هيا مشينا. المهم انا لسه نهضر مع الحضاري هذاك نتقاري واحد الساسانكات بيضاء دبر راسك تقاري ساسانكات بيضاء ويروح الصحفي يقتل. راك عارف كي تفتح الباب يخرج ذراع هاك تاع دخان بوقة تمذاق اللي بالمقرب تمذاق. المهم راك عارف طلع طول ماهوش شغل ظلمه وكذا، فتح طول الباب. انا لسه نهضر مع السيد قال له دار شيوخ؟ قال له ايه. صدق اجري اجري او انا راك عارف غزرت ما اعرفه جاي ونضحك. قال لي وش لقيت لك الرضع يلا. قلت روح. المهم انا عارف وقاعد نضحك ما قدرت، قلت له اطلع اطلع هاني جاي. طلع السيد وشد البلاصة زين، قال لي اروح ما شافش كاع. طلع وقعد حالي الباب هناك، طلعت مسميه خبطنا الباب وديما راه صحراوي. راك عارف ديماري الصحراوي قا شوية مشى شوية انت تطلع القرعة كما يا القرعة فيها ذراع حجم عائلي. يا وكنت انايا محمد السيد اللي يشرب خزرت هاك وليت مني للسيد محمد عطاها هاك في لامان. المهم السيد شرب شرب شرب، من بعد مد القرعة للسيد رفع له وقال له عاقب يومين عاقب انا نتكيف. قام معاه يقول له يتكيف ويصد ليه السيد اللي طالع قدام يعطي له واحد الكار وشادو هاك زاوية قايمة هاك. قال له نشم وقال لي افضل. المهم ديما رات بينا الكروسه هذيك وانايا قال نضحك. من بعد صد ليا قال لي قدا كاين كيلو من الميل 11 شيوخ نساها 17. قلت له كاينه 60 و10 بيست لا باس. المهم كاينه دار شيوخ ويعاود عليه كاينه والله مش 1000 كون قلت له 1000 يقول لي normal. المهم بدينا نمشوا نعقبوا على دار يصد ليا يقول لي ما كاينش électricité في دار الشيوخ. نقول له علاه حاجة هو طافي. المهم ما جينا نطلعوا على هذيك دار الشيوخ. نهار اللي شفناها ناض يتمارفي، وي هي وينها لحقنا. المهم لحقنا الدخلة الاولى، ال poteau الاولى، قالوا تحبس لي هنا، تبقى لنا 2 كيلو على الدار. قلت له محمد شبيك؟ قال لي نحبسو هنا شاتي نمشي. المهم بالسيف بالجاه والمكبع قلت له يا ولدي اصبر شويه. قدمنا الصحراوي، احنا هبطنا، يفتح الباب، هبطنا و قرأ عليا ما لم تسمع في حياتك. من بعد قال لي شوف، شريعة النبي تحدك، نهار واحد اخر توعدني في القهوة نتلاقاو تم نروح معاك. هذه تاع يا الله ونصفى ونجو انساها. Yeah.